سمعتوا هذاك ربو بنادم. ودابا دوا معايا، دابا بغيتو تسلحونا وملقينا الالترات وملقينا بداكشي. دابا شنو هو الحل ربك؟ يا وزارة الداخلية، يا وزارة الخرا، صافي ربك، صافي خرجنا للهار ربك، اديني الحبس باش نغرق ربك. نجيك انا من الاخر نغرق ربك، غنتبع ربكم في المانيا، امريكان. بعد امريكان بلا ما تدوي عليها، امريكان رانا ولدهم الصغير. ندوي معاك، عندك تصحابني شي ultra هنايا خدام كنلعب معاكم. ربك راكم شردتونا ولاد القحاب. 30 عام وحنا مشردين وكنكافحوا وقرينا وصبرنا على التعسفات ديال وزارة التربية والتعليم العالي، وصبرنا على داكشي كامل، صبرنا بروتوكول، مشيت تقراو الناس ميسوري الحال، تعرف كيما داكشي كيطلب un grand souffle. اسمع لي ربك، راه ولد القحبه، راه غنتبع ربهم ولادك وغنتبع ربهم بناتك، غنجيك من الاخر ربك. والملك ودوي لي مع ربهم هاد ولاد القحاب. يطلع غدا الصباح من يفيق قهوه، يفيق الصباح يبدا يتمسكك ليا على قهوه. خصو يعرف بلي حنا كنفيقوا بكري وكندوشوا كل صباح، on est des professionnels، وكنمشيو للخدمة professionnels de bonne allure، يعني ربك كنخدموا. يعني يطلق عليا هاد ولاد القحاب، صافي هاد الشوهه. انا وليت انا ولا داراني ربي هاد الشوهه. حشومه هادي، وما عندكم نفس ربك. طلق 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 دابا، شحال من حقي ديبلوماتي ناخذ ربهم دابا، و ال jugement final ربك ناخذو دابا. بعد انا اللي كيهمني الدبلومات ديالي يرجعوا الناس تعسفوا الدصار pharmacien vassal ديال الملك كيصحابو كرم شي قلوه. المهم انا ربك يكونوا قلوون، ما يكونوا كاملين نتوما نعربكم مجموعين. اطلقني دابا، غتعطيني الدبلومات ديالي يجوني في اسرع وقت ربك، حيت انا متبوع في الاصل ربك. تحرمت من des formations professionnelles ديالي، تحرمت من ال cursus professionnel ديالي وتشردت عام. يعني كما كتعرفوا ما كاينش شي حاجة سميتها le décalage، خص داكشي تكون غادي rotation، enchaînement، يعني تكون une sorte de corrélation. Alors ce qui fait دابا بلا ما نبقاو سميتو ربك، ما بقيناش كنعسوا، راه عام ربك ما كنعش معاكم، اين ما نصبروا معاكم، اين نقول لكم professionnel رسالات. صافي ربك سال الفيلم، طلقني نمشي نتحوى عند مرتي، صافي سال الفلوس خذوهم، حتى غنتحاسبوا عليهم، حتى ندويو بلغه اخرى من بعد. صافي انا دابا وصلت معكم stage الاخر، ندويش معكم دابا باللغة اللي كتفهموا، ولكن بقى مازال غنعطيكم لغة اخرى ان شاء الله. انا une fois نوصل الميريكان، كما قلت لكم، انا ماشي ورا رشيد عزوز، انا ماشي ورا طارق ياسين، انا غنتبعكم réglementaire، يعني غنتبع رب هاد البلاد قانونيا، حيت هادشي اللي درتو، هادشي هددتو ليا المسار ديال حياتي. هادي de un، يعني تعسفتوا ليا على المسار ديال حياتي. لا هو انا ما كنلومش الكلاب، كنلوم مولاهم. Alors ce qui fait جمع لي كلابك من حد باقي الحال بدا فات، هو راه فات الحال، غير هو جمع لي كلابك اسرع وقت ممكن، حيت انا ما حلت التربية ديال المخزن. الالترات راه اغلبيتهم ولاد المخزن، الالترات راه اغلبية ولاد السيمي شفاره وبزناسه. ودابا بلا نبقاو نقووا في الهضرة ربك، غادي تشحف فيا ربك. انا هاد الناس هادو ضربت معاهم تماره، كانوا كيخلصوني جوج دريال، كنخسر triple ديال ال salaire باش يلاه يكون عندي، comment dire، باش يلاه يكونوا les performances ديالي d'une très bonne rigueur. انا ربك ما نبقاش نلعب معاكم هنا، بلاد ديال الخرا، صافي ديال الخرا. عاجبكم l'informel، عاجبكم l'informel، عاجبكم l'informel، بقاو في l'informel ربك، انا ما كيهمنيش. ولادهم يقراو، ديرهم des agents commerciaux، délégué médical، sais pas moi، يكونوا شي des entrepreneurs، ينعل ربكم بالدارجة تاع صافي الخرا. صافي بداو تجيبوا les savoir-faire من برا، ولا ديك الساعة جيو بغيتو prestation ديك الساعة. ولا انا ربك ما بقيتش باغي هاد الجنسيه، ربك ما بقى عندي ما ندير في ربي. يلا دابا طلقني دابا ربك، غدا الصباح نوض وجد لي الدبلومات ديالي، وجد لي l'attestation travail ديالي. صافي مريضنا ما عنده باس، هذوك الفلوس ديهم خذوهم كلهم، زيدوهم زيدوهم، حيت فيكم الجوع، زيدوكم حتى دوك الفلوس خذوهم. انا طلق لي l'attestation ديالي وسميتو، خليني نمشي والمحكمة تسرع لي ال procédure ديال الورد ديالي. صافي سال الفيلم، procédure. بعنا لي جوج محلات حاطينهم، بعنا les assets ديالنا، حاطين لكم جوج محلات، حاطين لكم une voiture، حاطين لكم un petit titre ديال ال domicile. صافي بيع لي الخرا، خليني ناخذ رزقي نمشي نتقاود في حالي. صافي طلعتوا لي في كري، طلعتوا لي في كري، صافي فيلم سالا. انا في الاصل ربك ما كنحملش اي حاجة، traumatisé من اي حاجة سميتها بلاغه جلبه، وحطيتوني قدام بنادم ربو، في الاخر شردتونا، حيدتوا لينا خدمتنا. ما عرفت شنو التمقلع ديالك دابا عند ربك مقلع. هادو كيصدعوني بالصباح، انا كنصدع ربهم بالليل. سالات الهضره، صافي درتي لعبك، لعبت لعبي. دابا وزارة الداخلية لعبتي لعبك، بقيتي زايدة كتعنتي عليا بحال القحبه، حتى انا غنزيد نمرمد ربك. انا راه عندي عادي الحبس، التعذيب، داكشي راه عندي بحال نتساوك. اي حاجة كتوقع ليا كنقيد ربها l'expertise، l'expertise، l'expertise. يعني بلا ما تبقاش تفرح بزاف، تقول القرعة نضربوه بالقرطاس، l'expertise، l'expertise. عندي ال Apple Watch، عندي شحال من حاجه، ال GPS ديالي باين، كلشي باين. يعني غادي نتبع ربك، غنتبع ربك. Alors ce qui fait طلقنا، عيت من الخرا وبنادم كلا ربك. شي واحد كيدافع على الكروسه ديالو، شنو انا ربك ما ندافعش على مستقبلي ربك؟ راه cursus académique professionnel عطاتو ليا موت شي قضا شي ولد القحبه. صافي ربك طلقنا سير التحوى، صافي ربك سال الفيلم، طلقنا سير التحوى بالتعربي التعربت. صافي ربك طلعتوا لي في كري يا ولاد القحاب، طلعتوا لي في كرين على دينا ربكم كاملين كاع. صافي روح تحوى. راه التحوار ما كنعطي الزبيل من ما كان. سير تكون سيدي ومولاي، تكون لاله ومولاتي، هذا جاو قلبوا لنا زبنا. حنا صبرنا معكم في ظروف ديال القلاوه، كنمشيو عندكم très bons professionnels، بنادم ربك صحابنا خارجين من القصر وصافي. ربك صافي، طلعتوا لي في كري، طلعتوا لي في كري باسلين ديال الخرا، الخرا ديال الخرا ديال الخرا ديال الخرا، وغنبقاو في سنين حتى الموت ربك، حتى الموت ربك، بزز من ربك وروح تحوى.